خير عمي ابو ظافر؟ شغل بالي، ظافر قال لي انه بدك ياني ضروري. أنا معك لك ابني اللي قلته لأبو عصام، جود لازم يتربى ببيت خاله. أعوذ بالله إذا كان قصدنا شيء، بس الشغلة خطرة كثير. إيه أنت لازم تقول له عمي أبو ظافر مشان يفهم، لأنه بتعرف أبو عصام كيف يفكر، وهو بالأساس رضيان تكون حرمته لمعتز يهودية، ورضينا، بس إنه جود يربى عند حرمته ما راح أقبل، نوب ما راح أقبل. فرضنا قبلت يضل عند حرمته، أنا شو بيضمن لي إنه ما حتربيه غير مثل ما بدها؟ مشان هيك قلت لك أنا معك لك ابني، وأنا حكيت معه. اوعى تفكر إني ما حكيت معه، أنا حكيت معه. ايوه شو قال لك عمي أبو ظافر؟ ما رضي. ما رضي؟ ايه لا يرضى، وأنا رح أرجع أحكي مرة واثنين وثلاثة و10 كمان، وغير هيك إلي حكي تاني مع معتز. أنا معك لك ابني، أنا معك. كتر خيرك.